الاكلات اللي ما احبهم ومستحيل اكلهم لو تصير بالدم. ما غصبك عليهم، ما لاكحين عليك. ما تريدين تاكلين يطبك حريش. خلينا نشوف الاكلات. بيتزا ما احبها. بيتزا هي بيتزا من الله خلقها هي طيبة اصلا، شلون ما تحبيه؟ رقي، الرقي ما تحبي؟ هو مي، شلون المي؟ شلون ما تحبي؟ ام برقة ما احبها. البرجر صار اسمه ام برقة؟ ولك انت عندك خلل بالكتابة وخلل بمعدتك وخلل بحياتك كلها. شنو سالفتك انت؟ معكرونة ما احبها. شامية ما احبها. وهذا هم ما احبه بس ما اعرف شو اسمه. هذا عرنوس، هذا عرنوس نفس الشامية نفسه بس سووه بالطاوة. تفاح ما احبه. ايش تاكلين انت؟ قنادر. اسمك ما احبه. اسم من؟ سمك، سمك هذا اسمه سمك. كيك ما احبه. مقلوبة ما احبه. بابا انت ايش تاكلين؟ ايش تاكلين؟ جواريب انت من عائلتك سلاحف النينجا؟ طماطة ما احبها. تمن وليش تمن وقيمة اطيب اكله بالكوكب.